أيها المؤمنون، صلوا ما أمر الله به أن يوصل من حقوقه وحقوق عباده، فصلوا أرحامكم الذين أمركم الله بوصلهم، وهم أقاربكم من جهة آبائكم وأمهاتكم، فإن للأقارب حقوقا لازمة على عباده المتقين موجبة لرضا الله رب العالمين. لقد رتب الله تعالى على صلة الأرحام أجورا عظيمة ومكاسب كبيرة في الدنيا والآخرة، فالقيام بحقوق الأقارب من أعظم ما يقربكم إلى الله تعالى ويوصلكم إلى رحمته وفضله وواسع منه وكرمه. قال الله جل وعلا: وآت ذا القربى حقه. وقال جل وعلا: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أي اتقوا الأرحام أن تقطعوها. وفي صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. وفي الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرحم معلقة بالعرش تقول: من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله. أيها المؤمنون، إن من منة الله تعالى علينا أن يجعل صلة الرحم سببا لطول العمر وكثرة الرزق. ففي الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها قال: من كان سره أن يبسط له في رزقه وأن ينسى له في أثره فليصل رحمه. فصلة الرحم عباد الله سبب لسعة الرزق وطول العمر والمباركة فيه، فبادروا إلى صلة أرحامكم وصلوا بكل خير وبر. إن الواصل لرحمه أيها المؤمنون هو الذي يسعى في إيصال كل خير إلى أقاربه ودفع كل شر عنهم بحسب الطاقة والوسع. فصلوا عباد الله أرحامكم وأقاربكم بكل خير بالزيارة والهدية والنفقة والمساعدة. صلوا بالعطف والحنان ولين الجانب وبشاشة الوجه والإكرام والاحترام. صلوهم ببذل مالهم في الأموال من الحقوق واحتسبوا الأجر عند الله تعالى في ذلك، فإن الله لا يضيع عمل العاملين. واعلموا أنه كلما قربت الصلة تأكد الحق وثبت الواجب وزادت الحقوق والواجبات. ففي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رجل: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن الصحبة؟ قال: أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك ثم أدناك فأدناك. فكلما قربت الصلة تأكد الحق وعظم. عباد الله، إن صلة الرحم حق ثابت للأقارب، ولو بدت منه الإساءة وبدت منه القطيعة، فالواجب على العبد أن يصل رحمه ولو قطعوه، وأن يحسن إليهم ولو آذوه وأساءوا إليه. ففي الصحيح من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل من إذا قطعت رحمه وصلها. فليس الذي يبني كمن شانه الهدم. ففي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن لي قرابة أصلهم ويقطعونني وأحسن إليهم ويسيئون إلي وأحلم عنهم ويجهلون علي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لئن كنت كما قلت فكأنما تصفهم المل، أي كأنما تطعهم الرماد الحار، ولا يزال معك من الله من ظهير عليهم، أي معين لك عليهم ما دمت على ذلك. فأبشر بحسن العاقبة وجميل الخاتمة يا من وصلت من قطعك وأحسنت إلى من أساء إليك. ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. احذروا أيها المؤمنون من قطيعة الرحم، فإنها سبب للعنة الله وسخطه وعقابه. قال الله جل وعلا: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. ويقول جل وعلا: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. ففي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله خلق الخلق حتى إذا فرغ منهم قامت الرحم فقالت: هذا مقام الأعظم من القطيع. قال: نعم. أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى. قال: فذاك لك. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع رحم. وهذا كله يبين أن قطيعة الرحم من كبائر الذنوب وعظائم السيئات. فاتقوا الله عباد الله وصلوا أرحامكم وانظروا في أقاربكم هل قمتم بما أوجب الله عليكم من صلتهم والإحسان إليهم، فإن الله جل وعلا قد قرن قطيعة الرحم بالإفساد في الأرض. قال ابن كثير رحمه الله: قد أمر الله تعالى بالإصلاح في الأرض وصلة الأرحام، وهو الإحسان إلى الأقارب في المقال والفعال وبذل الأموال. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.